يا من يعلم مثاقيل البحار وعدد قطر الأمطار، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العظمة والسلطان، التجأنا بجوارك على كل من جار يا رب العالمين. اللهم يا قوي يا متين، أريتنا حلمك على هؤلاء الظلمة فأرنا فيهم جبروتك يا قوي يا متين. اللهم أريتنا فيهم حلمك فأرنا بهم بطشك يا رب العالمين. اللهم وفرح قلوبنا برؤية مصرع من عذب المسلمين، كما أفرحت بني إسرائيل برؤية فرعون وهو يهلك هو وجنوده يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا نصرك وتمكينك وتأييدك يا ذا القوة المتين. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض، أنزل علينا نصرك بفضلك ومنك ورحمتك وجودك يا قوي يا متين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. تكبير، الله أكبر.